المبارك للعطور. باعتمادك بطاقة ألترا 99 للخصومات، ستتمكن من الحصول على نسبة خصم من 10% إلى 30% على جميع العطور، 10% على البخور، 30% على العود، 35% على الأطقم والإكسسوارات، 50% على الزيوت الفرنسية من منشأة المبارك للعطور، والتي تقع فروعها بشارع الماجد الرفع الجنوبي الأحساء. ستحصلين على هذا العرض وآلاف العروض المميزة الأخرى التي تتيحها بطاقة ألترا 99. اختيار الفرد للعطر الخاص به عملية شديدة الفردية، فكل فرد يمتلك ذوقه الخاص، كما تضفي العطور نوعاً خاصاً من الجاذبية للفرد، فلا تتوج أناقته إلا باستخدام عطره الخاص الذي يعبر عنه ويبرز شخصيته وجاذبيته. يعتمد محل المبارك للعطور على أحدث التقنيات لتحضير العطور، فيحمل كل عطر فرادة ويمنحك زخماً وطاقة من جمال النفس، وتستطيع مع اختياراتك في المبارك للعطور اكتشاف اللحظة، فعطرك يترك انطباعات دائمة في المكان، وأينما حللت تشع روحك بالبهجة وسرور النفس. كما يشمل المتجر منتجات متعددة، منها البخور والعود، بالإضافة إلى الأطقم والإكسسوارات والزيوت الفرنسية، ويقدم مجموعة من العطور والمخلطات ومخمريات الشعر الرائعة وثباتها الجميل في الجسم والملابس، وتوزع في عبوات زجاجية أنيقة جداً تناسب ذوقك الراقي. ماذا تنتظر الآن؟ اطلب البطاقة واحصل على هذا العرض والآلاف من العروض الأخرى. حمل تطبيق ألترا 99 على المنصتين بلاي ستور أو الأب ستور، وسجل بياناتك الشخصية وأرسل طلب البطاقة. كما نرحب باتصالاتكم على الرقم 0560 788 446.